انت وصلت لنهاية العالم. بعد النقطة دي مفيش غير شياطين أسوأ من خيالك. جملة سمعتها وانت بتطارد تصميمات دروع مدارس محدش سمع عنها، بس النهاردة هفاجئك ان المدارس دي حقيقية، بس محدش شافها ولا دخلها إلا سيري لما زارت كل الخطوط الزمنية المتاحة عشان تلاقي حل يمنع موت جيرالت وينيفر. النهاردة هنفتح ملفات سيري المترمية في نهر الزمن ونفهم منها مدارس الويتشرز بدأت ازاي وليه وفين، وليه من أول يوم ليهم تقريبا قرروا يحاربوا بعض. من غير مقدمات طويلة اعمل لايك وسبسكرايب عشان نوصل 10,000 متابع على نهاية 2026 ويلا بينا. ألعاب عالم الويتشر كانت وما زالت وهتفضل ظاهرة كونية في مجالها، لكن مش هي بس ال3 ألعاب اللي عرفناهم ولا لعبة الجوينت المنفصلة. في ألعاب تانية بنت على عالم سابكاوسكي وكبرت القصة زي لعبة The Witcher A World of Fantasy سنة 2001، ومنهم عرفنا بداية مجلس الويتشرز اللي بدأ في القرن العاشر لما ملوك القارة دفعوا للسحرة كل ممتلكاتهم تقريبا عشان يخترعوا كائن يحل أزمة الوحوش اللي فشلوا في سجنها أو ترويضها أو حتى التخلص منها. ولو شفت الفيديو ده هتعرف قصة بداية فكرة الويتشرز بالتفصيل، بس اللي يهمنا نعرفه إن بعد الساحر المسؤول عن صناعتهم ألزور ما أعلن فشله في جعل الويتشرز كائن متكامل اختفى، وقرر قدام الويتشرز يعملوا مجلس الويتشرز، جهة كلهم متفقين عليها بتحديد أماكن الوحوش والعقود المطلوبة عليهم بحيث محدش فيهم يتعدى على شغل التاني. لكن اختلاف شخصياتهم وأخلاقهم خلى جزء كبير منهم يخدع البقية ويسرق شغله أو يتجه لأشكال تانية من الأعمال المنافية لعقيدة الويتشرز. ومع انشقاق صفهم بدأت كل مجموعة متحدة منهم تحارب البقية وتحاول تهزم المجلس كله، وكان أول اللي انفصلوا على الرغم من سمعتهم انهم اهدأ الويتشرز وابطأهم في رد الفعل، الا انهم كانوا اول المنفصلين عن مجلس الويتشرز بعد الحرب الداخلية بينهم. قائدهم الاول والاشهر والاقدم كان ويتشر وجوده نفسه مرعب، تحس بتقل خطوته والخوف نفسه بيتحرك عشان يوسع له الطريق. اسمه الوحيد المعروف هو أرنغاد. ويتشر صامت وكان دايما لابس جلد دب قضى عليه بايديه وبدون سلاح، وهو لوحده سبب وجود مدارس الويتشرز بشكلها الحالي. أرنغاد كان مدرك حجم قوته وقدراته المتطورة بسبب تجارب الأعشاب اللي تمت عليه في البداية، لدرجة إنه قرر إن القوة فقط هي الحل الوحيد للعالم اللي هم فيه، وإن أمثاله هم بس مستحقي لقب الويتشرز وثرواتهم من العقود اللي بيعرضها عليهم البشر. فقاد الهجوم الأول على إخواته في مجلس الويتشرز بس فشل في قتلهم كلهم، وهرب مع زميله آيفار شرير العين على الجبال، وبنوا مدرستهم وحطوا قواعد مرعبة للانضمام لعشيرة الدببة. أبناء مدرسة الدب لازم يعدوا باختبار اسمه اختبار الجبل. لازم الويتشر الصغير يتسلق لقمة جبل متجمد وياخد من فوقه تميمة ويرجع بيها سليم من غير إصابة، والاختبار ده كان مشهور ببشاعته وصعوبته ومسموح لكل طالب فيه إنه يتخلص من الباقيين. أخلاقيات زي دي كانت المكون الرئيسي لأبناء مدرسة الدب اللي كانوا بيرفضوا تماما يتواصلوا مع أي حد من أي جماعة أو مدرسة تانية، لدرجة إن حتى رؤية أي حد فيهم على الباث كان نذير شؤم، لأن ما عندهمش مانع يتخلصوا من أي ويتشر تاني لو في منطقة عملهم. مدرسة الدببة كانت بتتعامل مع كونهم ويتشرز كشغل بالدرجة الأولى، كونهم فرسان أو حمال الضعفاء أو الكلام الفارغ ده كان خارج فلسفة أرنغاد ورجاله تماما، اللي تعمد يختار مكان مدرسته في هيرن كادوخ، منطقة محاطة بالصقيع والثلوج من كل الاتجاهات، لأنه كان شايف إن الحياة الشاقة ورفع الصقيع من كل مكان حوالين المدرسة هو سبب قوة وتحمل أبناء مدرسته، وإجبارهم إنهم يلاقوا طريقة يتدفوا بيها كل ليلة هيعلمهم إن الصقيع ما يقتلهمش. لما الويتشر منهم بيتخرج بيلبس دروع تقيلة جدا ممكن تكسر ظهر واحد من مدرسة تانية مثلا، وده لأن أسلوب قتالهم بيعتمد على الحركة المستمرة للأمام ناحية الخصم مباشرة، والدفاع بشكل أساسي حتى لو على حساب سرعة حركتهم العامة. ومعروفين انهم زي مدرسة القط من النادرين اللي كانوا بيستعملوا القوس والنشاب او الكروس بو، ولكن نهايتهم جت مع اخر عقد تم ارساله ليهم. مدينة طلبت معونة المدرسة وقادتها للتخلص من عرين كامل لمصاصي الدماء، لكن غرور الدببة وبطء حركتهم أشعل غضب البشر عليهم لدرجة قيام حملات بتطالب بالخلاص منهم. ووقتها البشر كانوا بيقولوا إحنا نفضل نعيش في الجبال مع الوحوش ولا إن يكون بينا ويتشرز عديم الفايدة. وبسبب كون واحد من أخلاقياتهم عدم الترابط أو التواصل مع أي حد من مدرسة تانية، ما لقوش حد يساعدهم، وبدل ما يتحدوا علشان يحلوا المشكلة كمدرسة كل واحد فيهم تخلى عن التاني وتحرك في طريقه على الباث.
ويقال ان اللي متبقيين منهم لسه على الباث لحد دلوقتي بيدوروا على عقود تخص ويتشرز اضعف منهم عشان يقتلوهم وياخدوا تمنها. وبقية الويتشرز دايما بيتفادوا اي مكان اتسمع اسطورة ان واحد من الدببة ظهر فيها، ومن وسط المدرسة دي ظهرت مدرسة تانية اسوأ بكتير. ولأن الخيانة تمنها خيانة، مدرسة الدب بعد ما خانت عشيرتها جزء منهم خانهم، وقائد المجموعة دي اقترب أكتر من أي شخص إنه يتخلص تماما من الدب الأكبر أرنجاد، والقائد ده كان هو السبب ورا انشقاق الويتشرز، أو على الأقل زرع فكرتها في راس الدب الأكبر. حتى زمايله كلهم كانوا بيعتبروه الأفعى اللي بتتسلل بينهم، ولما افتكر الحكاية دي قرر وهو بيضحك يسمي المجموعة اللي هربت معاه من مدرسة الدب مدرسة الأفاعي. مؤسس المدرسة كان واحد اسمه ايفار شرير العين أو ايفار ايفل اي، وده مش مجرد لقب، دي حقيقة. لما السحرة الأوائل بدأوا يعملوا تجاربهم عليه وهو صبي صغير، جسمه تقبل التجارب كلها بدون أي مشاكل، فقرروا طبعا يعملوا عليه تجارب أكتر سببت زيادة عجيبة في قدراته السحرية تحديدا، لدرجة إن عينه اليسرى بقت مشوهة لكنها قادرة على رؤية اللي سواء الويتشرز أو البشر ما يعرفوش إنه أصلا موجود. ومن المعلومات الأكيدة عنه كونه أول واحد شاف أشباح الوايلد هانت في تنقلاتهم بين الأبعاد بعينه دي، لأنها كانت بتمكنه يشوف داخل عالمه الحقيقي والعوالم الخفية أو الموازية بسهولة تامة، قدرة أكسبته رهبة من ناس ورعب شديد من ناس تانية. هوس ايفر بالوايلد هانت خلاه يأسس مدرسته من مجموعة منتقاة من أعوانه، وهدفهم الأساسي مطاردة الوايلد هانت في كل مكان وكل زمن عشان يهزمهم ويسرق كل معارفهم وأسلحتهم. وللأمانة يرجع له الفضل في كل الكتب واللفافات اللي حملت معلومات عنهم بعدها بقرون فادت جيرالت في حماية نفسه وسيري منهم. المعروف عن أهل مدرسة الأفعى إنهم بياخدوا عقود على أي كائن حي سواء وحش أو بشري أو حتى نصف بشري. قسوتهم دي كان منبعها تربيتهم في المدرسة، لأن كل ولد بيدخلها بيدوله في أول يوم حيوان أليف يربيه ويهتم بيه كأنه أخوه، ولما يجي يوم تخرجهم بعد سنوات طويلة وبعد ارتباطهم العاطفي ما كبر مع الحيوان، بيكون أول مهمة مطلوبة منهم هو قتل الحيوان ده أمام الجميع. حتى أساتذة المدرسة كانوا من أكتر الويتشرز بروداً وقسوة ولا آدمية، ونظرتهم للموضوع كانت إنهم لازم يربوا الأطفال اللي عندهم على قسوة الحياة ومصارعة البقاء تحت أي ظرف. على خلاف كل المدارس تقريبا، أبناء مدرسة الأفعى نادرا ما بيحملوا سيوف طويلة، لكن متخصصين في استعمال الخناجر القصيرة. كل واحد منهم بيحصل على 2 منهم وبيسموهم أنياب الأفعى. حتى طريقة قتالهم بتعتمد بشكل كبير على خفة الحركة والهجوم من زوايا غير منطقية أو مفهومة لأي مبارز قدامهم، بحيث الخصم يفاجأ بخناجرهم المطلية بالسم فجأة بتقطع جسمه. ونهايتهم كانت زي بدايتهم، رفضهم اتخاذ أي موقف محدد مع أو ضد عشيرتهم خلاهم دايما خارج حسابات الكل، ومع الوقت ما تبقاش منهم كتير، مجرد اسم هنا وهناك معروف إن اسمهم قتلة الملوك. وحتى في أوراق الملك الغامض اللي اغتصب الحكم من أبو إمبراطور نيلفغارد مكتوب إنه حاول يتواصل معاهم ويخليهم خلية سرية لمملكته، وكل معارفهم عن الوايلد هانت اختفت معاهم ما عدا ملف صغير في مكتبة إمبراطور نيلفغارد إمهير فار إمريس، لقت فيه سيري تفاصيل عن محاولاته إجبار المدرسة إنهم يكونوا قوة خاصة تابعة لمملكته هو كمان. لكن السؤال هنا، هل كانت نجاحاته السياسية والعسكرية بسبب عبقريته ولا بسبب خناجرهم؟ ما نعرفش. في أسطورة معرفش مصدرها ايه بتقول ان مفيش ويتشرز بنات، بس الكلام ده مش حقيقي. سيري لما لقت اوراق مخفية كتبها ايرلاند من إيرفيك مؤسس مدرسة الجريفن، لقت فيها حكاية بنت دخلت معاهم تجارب الاعشاب، وهي الوحيدة من البنات كلهم اللي عاشت لوقت كافي انها تبقى رسميا اول ويتشر بنت. واحدة كل المعروف عنها اسمها الاول جاجودا، لكن التجارب ما كانتش رحيمة بيها. جاجودا جسمها ما استحملش وانعكست عليها كل التجارب فجأة، الكل نسيها، لكن صديق عمرها اللي كان بيقضي الليالي بيحاول يمرضها ويرجعها للحياة اللي فضل فاكرها زي ما كان فاكر قواعد الفروسية والشرف اللي اتعلمها على يد مجلس الويتشرز. فقرر ينفصل هو و13 من رجاله ويصطحب جسم جاجودا الميت معاه، واختاروا قلعة من القلاع اللي تمت فيها تجارب الأعشاب عليهم زمان في منطقة كير سيرين. القلعة دي تحديدا كانت مسكونة بأشباح كل زملائهم اللي ماتوا قبلهم، وده كان الهدف من اختيارها.
لأن إيرلاند وعدها إنه عمره ما هيسيبها وحيدة تاني. ولما شاف خيانة رفقاء سلاحه قرر يسمي جماعته مدرسة الجريفن الغامضة، وتبقى المعقل الأخير لحماية قواعد شرف وفروسية الويتشرز. حتى اسمها كان مبني على اسم أستاذ المبارزة الأقوى في طفولتهم، اللي نظرا لحكمته وفروسيته ورفضه القاطع للأساليب الدموية اللي حاول بعضهم يدمجها تحت اسم مهنة الويتشرز، أطلقوا عليه لقب الجريفن. والأخلاقيات دي انعكست في طريقة تعليمه للصغار. انت فارس قبل كل شيء، انت درع للضعفاء ولزملائك على الطريق. اخلاقيات مدرسة الجريفن اكسبتهم احترام عظيم وسط كل الممالك المحيطة بمقرهم، لدرجة ان قادتهم كان بيتم استدعائهم للحكم في بعض مسائل بلاط الملك في اوقات كتير. الويتشرز الصغيرين لما كانوا بيتخرجوا من المدرسة كانوا الوحيدين اللي ليهم الاختيار، إما ينطلقوا في الغابة وما يرجعوش إلا ببيضة كائن الجريفن، أو يسمعوا غيبا كل حرف من كتاب حيوانات القارة. وطبعا ولا واحد اختار الاختيار التاني. ولما كان واحد منهم بيموت خلال الاختبارات أو التجارب، قادة المدرسة كانوا بيدفنوه بنفسهم في جنازة مهيبة ويفكروا زمايلهم باسمه الحقيقي وشخصيته وسطهم. مركز الجريفنز وسط كل المدارس كان غاية في المحبة والاحترام، لأن تخصصهم كان السحر بشكل أساسي، وكانوا بيجمعوا كتب سحر من كل أرجاء القارة عشان يفيدوا بيها كل المدارس بدون تمييز. لكن برغم كل ده كان في تشابه واحد بينهم وبين مدارس الدببة والأفاعي، إنهم بيرفضوا يتدخلوا في أي خلاف إلا لو تم استدعائهم شخصيا. وده لإيمانهم بإن الويتشر كائن محايد، لو كسر حياده باختيار مستحيل يرجع تاني. ودي حاجة انعكست في تعاليم بقية المدارس بعد كده. أبناء الجريفن كانوا مقاتلين مرعبين، لأن أسلوبهم كان بيعتمد على الهجوم على أكتر من خصم ومحاربتهم في نفس الوقت. حتى دروعهم كانت دايما خفيفة وجميلة وغريبة المنظر، لأنها مصممة بشكل يعزز قوة سحر اللي لابسها ويزود شدة تأثير العلامات السحرية. وده شيء خلى كل السحرة الموجودين في المدن اللي حواليهم يكرهوهم ويقرروا يتحدوا ضدهم. السبب الظاهر إن الويتشرز وحوش، السبب الحقيقي إنهم رفضوا يشاركوا معاهم كتب السحر الخطيرة اللي كانوا بيدرسوها وبيحموها من عيون البشر. لكن طمع البشر خلاهم يجمعوا بعض ويهاجموا المدرسة بغية تدميرها، وكان ليهم ما أرادوا. ولما اتمحت المدرسة من على وجه الأرض بهدوء زي ما بدأت بهدوء، فضلت قرية صغيرة قريبة من مقرها القديم بتحكي حكاياتهم، وضيف دايم عاش وسط الذئاب. بعد انهيار مدرسة الجريفن والمجزرة اللي طالتهم، خرج في جنح الليل ويتشر صغير في السن، وكان متجه ناحية جبال كير مورهن. شاب دقنه سودة طويلة وشعره مربوط ورا راسه، وعينيه شكلها أغرب حتى من عيون الويتشر العادي. بؤبؤ العين أصفر زي القطط وزي أي ويتشر، ولكن بيحوطها خطوط حمراء دامية كأنه في حالة غضب مستمر. الويتشر ده كان اسمه كوين، وعلى أعتاب قلعة الذئاب استقبله كبيرهم فيزيمير، الوحيد في العالم كله اللي عارف كل حاجة. من أيام خلافات مجلس السحرة، وفي مجموعة كانت دايما بتحاول ترجع التوازن، بتحاول تحل الأمور بين المتخاصمين بالكلام والحكمة قبل السيف. كلمتهم كانت مسموعة وقوتهم بيخافها الكل، ولكن النوايا الطيبة ما بتنهيش صراعات. وعشان كده كانوا آخر ناس مشيوا من مجلس الويتشرز بعد ما فشلوا في حل المؤامرات المتبادلة ما بينهم، وقرروا ينعزلوا مع بعض في جبال الجليد وسط وادي مورهن. سمعة مدرسة الذئب كانت شبيهة بمدرسة الجريفن اللي بدأت قبلها، لكن اتميز عنهم الذئاب بالتوازن الشديد. اتبنت المدرسة على حفظ الأسرار وحمايتها وتأمين أي شخص يدخل أراضيها حتى لو من البشر، لدرجة إن في العصور السحيقة كان في ملوك بيختبئوا عندهم لما كان بيحصل ضدهم انقلابات أو محاولات اغتيال. حتى طريقة تدريبهم كانت بتضم الأساليب الفعالة من كل المدارس المختلفة، وده اداهم سمعة إنهم صيادين وحوش يعتمد عليهم تحت أي ظرف. لكن باختلاف واحد، كان عندهم رفض قاطع للتدخل في أمور البشر، لأن أساتذتهم كانوا مهتمين جدا بتعليم كل صغارهم سياسات الممالك اللي حواليهم وطريقة عمل كل ملك وكل حاكم. وده بالتبعية ربى عندهم قلق من التعامل مع البشر، وتقدر تقول كراهية متبادلة. كون الذئاب هم الأكثر توازنا خلاهم الأكثر كراهية، لأن ما كانش عندهم تقريبا أي نقاط ضعف يقدر حد يدمرهم بيها. كانوا ينفذوا المهمة، ياخدوا فلوسهم
ويختفوا من غير ما يسيبوا أي ديول للشغل. وده راجع لتدريباتهم القاسية يمكن أكتر من مدارس تانية، لأن الأساتذة والسحرة والخيميائيين اللي أسسوها كانوا آخر الملتزمين بالقواعد الصارمة اللي رسمها ألزور في تحويل البشر الصغار لويتشرز وإكسابهم قدرات جديدة ومتطورة وكمان التلاعب بجيناتهم. فكانت التجارب على قسوتها بتنتج 3 أطفال أحياء من كل 10، ومن ال3 دول ممكن واحد بس اللي جسمه مش بينهار وبيكمل في طريقه كويتشر، أو بيتناغم مع التجارب أكتر من البقية زي جيرالت. فبتكون قوته الشخصية حسب قياسات فيزيمير شخصيا تعادل من 3 إلى 5 رجال أشداء مدربين. عشيرة الذئاب كانوا بمثابة المدرسة الأم للكل، وكانوا بيسعوا للمؤاخاة بينهم وبين المدارس التانية، وأولهم مدرسة الجريفن، وأحيانا مدرسة القط اللي قادتها يعتبر سرقوا أساليبهم من طرق القتال المحرمة اللي منع معلمي مدرسة الذئب تعليمها. بس كنت تعرف إن مدرسة الذئب اتدمرت مرتين؟ أول مرة كانت في القرن الثاني عشر، لما البشر قرروا إنهم بيكرهوا أي شخص مختلف عنهم حتى لو كان بيحميهم، وهاجموا المدرسة. لكن أي هجوم كان بيتصد بسرعة على يد قادة المدرسة ومؤسسيها، فكان الحل تدميرها من الخارج بالمجانيق والقذائف، وده اللي تسبب في شكلها المهدم دايما من الخارج. أما المرة التانية فكانت بسبب مدرسة القط للأسف، اللي قادتها حسوا إنهم مجرد نسخة مشوهة من الذئاب، وحاولوا ينفردوا بنفسهم، فباعوا خدماتهم لملك منطقة كيدون، وسهلوا له هو وسحرته وفرسانه دخول المدرسة عشان يدمروها، لأنه كان وعدهم في السر إنه هيمحيها ويسيبها لمدرسة القط تحتل مكانها. لكن مع نجاح الهجوم ومأساة موت كل الويتشرز القدماء والصغار والسحرة والخيميائيين، انقلب الملك على مدرسة القط وأمر بتصفيتهم هم كمان. الوحيد اللي اتبقى من هجوم الغوغاء على المدرسة كان مدرب المبارزة الأسطوري فيزيمير، اللي قرر يحمي آخر 3 أطفال شافهم أحياء بروحه ويبعدهم عن عيون الغاضبين. ولما انتهت العاصفة خرج بيهم وحول أنقاض القلعة لبيتهم المتواضع. أي نعم فتح بابها لأي ويتشر على الطريق، لكن كان مانع منع قاطع وجود أي حد من مدرسة القط أو الأفعى، وشخص واحد بس من مدرسة الجريفن، بريستون هولت، الويتشر القديم الوحيد من مدرسة الجريفن اللي كان ضيف على الذئاب. ويوم ما حصل الهجوم على كير مورهن هرب وسابهم يموتوا. ومع الوقت وحركة التاريخ بدأت المدرسة تختفي حبة حبة. فيزيمير أخباره انقطعت، لامبرت الغاضب دايما اختفى مع الساحرة كيرا ميتس، جيرالت ما بقاش يرجع من رحلاته للبحث عن سيري، وبقايا المدرسة بقت البيت المستديم لأسكل. كل حائط في المدرسة اتبقى عليه ذكرى اتمحى أغلبها، إلا ذكرى الكارثة اللي سببتها المدرسة الجاية. أشهر مدرسة بس لكل الأسباب الغلط، بناها أصغر أعضاء مجلس الويتشرز القديم وأواخر نتائج التجارب اللي فضلوا أحياء من الجيل الأول للويتشرز. كانوا مجموعة سنهم الصغير جدا، وانبهارهم بقوتهم الجديدة خلاهم يغتروا بنفسهم لدرجة تحدي بقية إخوانهم، وأعلنوا لهم إنهم يقدروا يبنوا أجيال تانية أقوى وأسرع وأحسن لو قدروا يعدلوا تجارب الأعشاب ويشيلوا منها أي رحمة بالبشر، بحيث يتأكدوا إن هم مش بس ادوا الويتشر القدرة على التحكم في مشاعره، دول محوا مشاعره تماما، والتمويل ده هيبيعوا خدماتهم كلها لأي ملك هيدفع. لكن رفض القادة ما منعهمش، وفي الليل سرقوا كل أسرار تجارب الأعشاب من المعامل وهربوا القلعة قديمة على شاطئ بحر صعب جدا الوصول ليها، لكن بخفة حركتهم قدروا يتسلقوا جدرانها بسهولة كأنهم قطط بشرية. قلعة ملعونة كان اسمها قلعة ستيجا. قادة المدرسة أعلنوا لكل المدن اللي حواليهم إنهم غير محايدين إطلاقا، وسيوفهم تحت أمر أي ملك يقدر يدفع قيمتهم. وفي نفس الوقت كانوا بيعلموا طلبتهم الصغار إنهم يكونوا جواسيس ولصوص ومرتزقة وخبراء اغتيالات. تجارب الأعشاب اللي اخترعوها على العناصر الجديدة كانت نتائجها شنيعة، وفعلا نجحوا إنهم يخلوا التجارب تمحي مشاعر الويتشر الجديد تماما، لدرجة إن حتى تعبيرات وشهم كانت صلبة زي الصخر. لكن جزء من الخيميائيين لاحظ غلطة غريبة في بعضهم، إن مشاعرهم بدل ما هي ممسوحة كانت أكتر وأعلى من المعدلات الطبيعية حتى للبشر. وقت الغضب بيهاجموا العدو الحبيب، وقت الحزن بيبكوا زي الأطفال، وقت الفرحة ممكن يعملوا أي حاجة. فاعتبروهم تجارب فاشلة وشرحوهم أحياء عشان يعرفوا الغلطة كانت فين، وبعدها بيرموهم من فوق سور القلعة. لكن وسط الجثث دي كان في واحد بس لسه عايش، اسمه
كان جزرس، شاب صغير هيرتبط اسمه بالمدرسة دي للنهاية من أول اللحظة دي. جزرس بعد ما خرج من كومة الجثث راح ينقذ بقية إخوانه من أصحاب المشاعر الملتهبة بسبب التجارب وبيهربهم من القلعة، وبينضموا لصفوف الجنيين في حروبهم وبيعتبروهم منهم. ومع مرور السنين بيبدأ ملوك البشر يوصلهم أخبار إن مدرسة القط بتساعد أعدائهم من الجنيين، وبيحضروا لهجوم على قلعة استيجا مقرهم لمحوهم من الحياة. وتحت غطاء الليل بيشوف قادة جيوش البشر مجموعة من مدرسة القطط ماشيين في وسطهم. المجموعة دي بتكون البذرة اللي جزرس بنى عليها مدرسة القط الجديدة، وبيقود بنفسه الهجوم الأخير اللي محى مدرسة القطط في معركة استمرت 3 أيام و3 ليالي. من المرحلة دي بيبدأ عهد جديد للمدرسة، وبيضم جزرس في طريقه كل الويتشرز اللي شوهتهم التجارب أو عقلهم غاب بسببها أو أجسامهم اكتسبت قدرات جديدة لكن في المقابل بتسبب لهم آلام أو عذاب، وحتى الأطفال والكبار والمرضى اللي نفسهم يبقى لهم هدف في الحياة. كان شايف إن كل ده محاولته للتكفير عن خطايا أساتذته القدماء، فكان بينفذ تجارب الأعشاب على الأعضاء الجدد في أي مكان متاح فيه السرية، وبسبب اختلاف وأحيانا اختلال اللي بيعملوها عليهم كانت النتائج في الغالب مشوهة عنيفة، عندهم تعطش مش مفهوم للدم وللقتال. ولما أخبارهم وصلت لأساتذة المدارس القائمة لسه كلهم قفلوا بابهم في وشهم. تدريبات مدرسة القط كلها بتتمحور على خفة الحركة تحت أي ظرف، لأن تدريبهم الأساسي كان بيتضمن حاجة بسيطة جدا: المشي على حبل مشدود بين نقطتين مرتفعتين جدا عن الأرض وعيونهم متغطية. اختبار بيكون سهل في الأول لكن مع كل نجاح فيه المسافة بتعلى أكتر وأكتر. غير كده ولاء القطط للبشر كان شبه منعدم، واحتقارهم ليهم ملوش نهاية، لدرجة إنهم كانوا بيفضلوا العقود اللي بتيجي من الجنيين على أرواح البشر. وولائهم كان مرجعه إن الجنيين هم الجنس الوحيد اللي احتضنهم من البداية، ومع الوقت سمعتهم اضمحلت وبقوا مرتزقة حتى وسط الويتشرز. واخر حاجة بنسمعها عن واحد منهم كان ويتشر مجنون اسمه بريهن، مش ده قصدي، ده حاول يستفز جيرالت بعد كل ده بسنين طويلة عشان يبارزه، خاصة ان وقتها جيرالت كانت ضاعت سيوفه، لكن تراجع عن فكرته لما عرف ان ده جيرالت والسيوف مش هتفرق كتير. بس بعد كده جيرالت بيقابله، أو بمعنى أصح بيقابل بقايا جثته لما بيدخل معركته في عرين الاستريجا اللي كانت في تيماريا. بس صحيح، كنت تعرف إن في ويتشرز عرب؟ في نهاية رحلة سيري وبعد ما جمعت كل قصص المدارس دي لقت ورقة بتقع من بينهم بتحكي قصة مدرسة غريبة الاسم اسمها مدرسة المانتيكور. حاولت تفتكر سمعت أو قرت عنهم فين بس من غير فايدة، وأول ما لمست الأوراق اللي بتحكي الحكاية فجأة حست إنها بتطير عبر الزمن، وكأنها واقفة بتتفرج على أحداث حصلت قبل وجودها بقرون. زمان في وسط خلافات آيفر شرير العين والويتشر المرعب قائد الدببة أرانجاد، ظهر ويتشر هادئ جدا اسمه إيفان، طباعه تحسها أقرب للبشر في كل شيء. وده غريب خاصة انه كان قائد وحدة تابعة للويتشرز اللي كانوا على وشك الانضمام لمدرسة الأفاعي، لكنه حس ان مبادئ كل المدارس مش متفقة معاه، فهجر الجزء البارد من القارة هو ورجاله وقرروا يروحوا ناحية صحاري كوراث اللي مليانة بوحوش سمعوا انها بتهاجم القوافل الملكية التابعة لزيراكانيا. وفي يوم وهم بيدوروا على شغل بيلاقوا قافلة ملكية بيهجم عليها حيوانين من فصيلة المانتيكور، ولما بيسمعوا الاستغاثات بيتحركوا وينقذوا كل البشريين اللي فيها بنجاح باهر. ومن كتر انبهار وزير الملك بقوتهم ومهارتهم طلب منهم يكونوا حماة الملك وعائلته، ويكون حماية الملك ده شغلهم، وبيوافق إيفان ورجالته. ومن الحادث ده بيجي اسم جماعتهم أو مدرستهم المانتيكور، وبيعيش أبناء المدرسة سنين طويلة في بلاط الملوك المتعاقبين على مملكة زيراكانيا، لدرجة إنه بيكون رابطهم الوحيد بعالمهم القديم هو أسلحتهم وشكل عيونهم. حتى أسمائهم بيغيروها وشكلهم بيغيروه، خاصة قائدهم إيفان اللي بيبقى اسمه عماد عاصم. ما تستغربش، في عالم الويتشر مملكة زيراكانيا هي كناية الكاتب عن ممالك العرب وتراثهم في القارة، لحد ما بتنتهي حياة إيفان أو عماد في حادث تاني وهو بيحاول يحمي واحد من أبناء الملك من كائن ناري في معركة كانت عنيفة وأثرها تقيلة جدا عليه وعلى رجاله، وبيموت ومعاه أشجع رجاله وأكترهم عدد.
لكن زي اللي حصل مع كل المدارس التانية انقلب عليهم البشر واتهموا اللي اتبقوا من المذبحة دي انهم هم السبب في موت الملك وانهم فشلة حتى بعد عقود من الزمن حموهم فيها. واللي اتبقوا من الحادث ده بعد نفيهم تخلوا عن حياة الويتشرز تماما وعاشوا كناسكين جبال خاصة في منطقة توسانت. لسه فاضل مدرسة ما نعرفش عنها كتير وهي مدرسة الوشق أو اللينكس اللي شفنا سيري لابسة الميدالية بتاعتهم، فخليك معانا دايما عشان تعرف تفاصيل الحكايات اللي غيرنا ما بيحكيهاش. حط اللايك وقول لي في كومنت لو كنت في عالم الويتشر مدرستك هتبقى ايه وليه. يلا بينا لايك سبسكرايب عشان نوصل 10,000 متابع قبل نهاية 2026، شير مع النيردز اللي زي حالتنا، وهشوفك في المغامرة الجاية.